السيادة الخاوية. معنا اليوم مهدي العش، وهو باحث قانوني في المفكرة القانونية، وبحذاه شيماء بوهلال، ناشطة مدنية مختصة مهتمة بالبناء الديمقراطي وخاصة السلطة المحلية، ومشاركة في برنامج هنا تونس. Donc باش نبداو، باش نعمل مقدمة ان شاء الله قصيرة. Donc يظهر لي ما كانتش مفاجأة كبيرة أنه في رجوعنا لدولة الاستبداد شفنا رجوع لغة السيادة الوطنية ولغة إدانة التدخل الأجنبي والفازات هذوك الكل. دبارة قديمة تفكرنا في وقت الاستقلال، فيها à peu près deux personnages principaux et antagoniques اللي هما الوطنيين الباهيين والخونة الأشرار. نعرفوا زادة أنه مفهوم السيادة هذا محدود، أنا نشوف محدود فكرة سيادة الدولة هكا ومتناقض. Donc في الحوار هذا باش نحكيو على التناقض بين الفعل والكلام، وباش نتناولوا ثلاثة ملفات كان عطانا الوقت، اللي هما الهجرة، القضية الفلسطينية والاقتصاد. Bon، أنا نجم نقول معناتها الثلاثة ملفات هذوما يتعلقوا معناتها علاقة تونس مع علاقة الدولة التونسية مع المنظومة النيو امبريالية، ولا باش نستعمل مصطلح آخر، علاقة الدولة التونسية مع الدول. أما ما يكفيش اليوم أن نقولوا اللي فما تناقض ونوريو وين التناقض هذا ونروحوا فرحانين لديارنا هاكا ولينا فما تناقض والسلام عليكم. Donc هذيك علاش في الحوار باش نحاولوا زاده نطرحوا في الطاولة، نطرحوا مسألة ما بعد التناقض، واللي هي عندنا نحن ناقشنا فيه شوي، اللي هو une fois que قلنا فما تناقض، شنو يعني هذا تحليلنا للدولة وعلاقتنا مع الدولة، وشنو يعني هذا للأطراف السياسية والمجتمع السياسي والمجتمع المدني في علاقته مع الدولة كي تعاود تلبس ال costume تاع المحرر الوطني والحرب ضد المستعمر. معناتها كنش تحسوا اللي فما معناتها رجوع كنش عليها الدولة هذيك المكتسب نتاعنا ويلزمنا ندافعوا عليها، واحد رجوع للخمسينات. فأنا en tout cas نقراها هكاكا، ونحب معناتها نحب نناقشوا شوية في كي قلنا فما تناقض على مسألة السيادة، اش عملنا بها السيادة بعد؟ اش معناتها سيادة وطنية؟ هل هي سيادة الدولة؟ هل هي فما سيادة أخرى؟ Donc قبل ما نبداو نقترح لمهدي وشيماء أنهم كل واحد يفسر بتلخيص شنو هي موقفه هو من ال concept نتاع السيادة. Donc هذا معناتها exercice نتاع positionnalité، باش كل واحد فينا يفهم معناتها احنا منين جايين وكيفاش نفكروا في المسألة هذه قبل ما نقولوا آرائنا في مسائل أخرى اللي هما الهجرة ولا الاقتصاد ولا غيره، نفهموا كل واحد كيفاش يشوف السيادة. نبداو بشيماء.